السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال. اليوم غادي نشارك معكم واحد غسول طبيعي للشعر مفيد. غادي نوريكم الطريقه كيفاش كنوجدو. انا بغيت نوجدو اليوم وبغيت نشاركو معكم. كنتمنى تكونوا تستافدوا منه وطبقوه ان شاء الله. راه مفيد للشعر، فيه مكونات طبيعيه اللي غادي يستافد منها شعركم، وكل هاد المكونات مفيدة للشعر. وغنوريكم الطريقة والمكونات اللي كاينين فيه ان شاء الله. نبداو ان شاء الله بالصلاة على النبي. اللهم صل وسلم وبارك وزيد على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين. البنات غادي المكونات اللي كاينين هما: عندنا الورد، كلشي كيعرف الورد. عندنا السنبل، غتمشي عند العطار وتقول ليه عطيني السنبل، راه هو غيعطيك هاد المكونات. وعندنا هنايا ورق السدر، وعندنا القرنفل والريحان. كلشي هادشي كاين عند العطار. الكركدي، هذا هو الكركدي. عندنا السالميه، هذه السالميه. عندنا الخزامه، وعندنا الزاز. هادو هما المكونات اللي عندنا. والغسول هو الرئيسي. هاد الغسول حجره كتجيبيه من عند العطار، تيكون في واحد الخنيشه خضراء. انا غنوريكم الخنيشات ديالو كيفاش دايره. هي الخنشه ديالو كتكون هكا، ها هي فين هي. مشي عند العطار كيعطيك خنشه ديال سميتو، تيكون فيها كيلو. هذه هي الخنشه ديالو. كتشري هاد الاعشاب، كتجيبيهم للدار، كتحيدي منهم داك العويدات، تنقيهم ساهلين، وديرهم في الشمس اللي بغيتي باش تحيد منهم الرطوبه. والغسول حتى هو غديريه في الشمس حتى تيولي يبان لك مشقق. انا غادي نديرو في الشمس مازال، واللي غنكمل معكم المراحل ديال كيفاش كنستعملو. وساهل ويبقى معك ديما، يقدر يديك حتى شهر ولا اكثر، وصحي للشعر. انا هذا كنديرو دائما ونخليه كيبقى عندي، وملي كيسالي عليا كنعاود ندير واحد اخر وكيبقى عندي، ما يخسر ما والو. غنوريكم الطريقه كيفاش كنستعملو، وكنبقى نطبقو على شعري كل مره. يلا البنات حتى ييبس ان شاء الله. غندير طلعوا السطح. هنايا عندي السطح. اللي ما عندوش الشمس ممكن يديروا في المقله او يدخلوا الفران. من بعد ما يطيب الخبز يخرج الخبز ويطفي الفران ويديروا في شي طاوه ويبقى يدخلوه حتى يولي يبان ليه يتشقق. اللي من بعد غادي يدير ليه الطريقه اللي غنقول لكم عليها. هذه الاعشاب ديالنا من بعد ما جففتها شويه في الشمس، حيدت منها الرطوبه، ضفت ليها واحد القشر ديال رمانه. ودابا وجدت ليها الماء. غنديرها في واحد الانيه، غنجمع كلشي هاد الاعشاب في واحد بريمه صغيره ولا شي انيه. وغادي نغلي الماء، شي اطرونس ديال الماء غادي نخويه عليها. هذه الاعشاب ديالنا كلها غنخوي عليها وغنخليها تبات ليله كامله حتى كتطلق داك الشيء اللي عندها. وكيبقى اللون ديالهم تيتغير بحال الورد داكشي. كاين اللي اللون ديالو ما كيبقاش فيه داك اللون ديالو، كيطلق اللون ديالو، يطلق كلشي داك الفوائد اللي فيه كيطلقهم في هذاك الماء. وهذاك الماء هو اللي غنشدو وغنديروا الغسول اللي جففناه. تا هو جففته في الشمس. انا درته في الشمس قلت لكم الا كانت وقت الشتوى ولا كان ما عندكمش السطح فين غتجففوه
انتم كتشوفوا كتلاحظوا بانه ولا حجيرات صغيورين بوحدة حل. كانوا حجرات كبار ودروكا ولاو حجرات صغار، ودروكا غادي نخوي عليه الماء حتى نبيتو هذاك الماء ديال الاعشاب، حتى نبيتو مرقد ويطلق كلشي داك الفوائد اللي فيه. وغنديرو لهذا الغسول وغنوريكم الطريقه كيفاش غتجفوه من بعد. هادو هما الاعشاب درتهم في هذه الانيه، ودروكا غادي نخوي عليهم الماء. سمحوا لي انا كنصور بايد وكنخوي بايد. هذا هو الماء، غنخوي عليهم الماء غليان باش يطلقوا داك النسمه اللي فيهم. انا درت هنا ايطرون ونص ديال الماء. عندي كيلو ديال الغسول وصافي، وغنخليهم حتى الصباح ان شاء الله حتى يطلقوا. وغنكمل معكم المراحل بطريقه سهله، وراه كيبقى معكم واحد المده طويله. يلا حتى الغدا ان شاء الله ونعاود نوريكم الطريقه، نكمل لكم الطريقه كيفاش. دابا من بعد ما بيتنا هاد الاعشاب مرقده في هاد الماء اللي غليناه، غادي نشدوه غنصفيه. نصفيه كامل، ناخذ غير الماء ديالو. والغسول ها هو كنسخن فيه هنايا في هاد المقله، كنقص عليه النار وكنسخنه شويه اللي غادي نديرو فيه هذاك الماء. دابا غادي حتى ما نقدرش نهز التليفون، كنصور التليفون غير بيديا. غادي نهزو ونوقف حتى نديه نخويه في هذاك الماء اللي رقدته. كنشد هاد الغسول كنخوي فيه هاد الماء. صافي، وكنخلوه حتى كيذوب كامل. صافي غنبقى نحرك فيه حتى يدخل ليه الماء كامل، خصو يدخل ليه الماء. دابا كنعاود ندوزو في الصفايه ملي رقدتو في الماء، كنعاود ندوزو في الصفايه. ندوزوه كامل في الصفايه باش الا كان شي حجره ولا شي حاجه كتحيد. صافي غنبقى مستمره بحال هكا حتى غنصفيه وغنديرو في الطاوه وغنطلعو الشمس ان شاء الله، ونكمل معكم المرحله الاخيره. صافي دابا ملي صفيتو هادشي اللي بقى اللي حيد لي منه حجيرات صغيورين، صافي كنشدو دروكا غادي نديرو فيه الطاوه، غنسرحو فيها الطاوه هنايا وغنطلعو الشمس حتى ينشف على خاطرو، وصافي غيولي جاهز معانا. هذه هي الطريقه اللي كندير ليه. كنسرحو في واحد الطاوه وكنطلعو الشمس وكنخليه حتى كينشف هذاك الماء كله كيجف، وكيبقى هوايه مصفي، ما كيجيكش صعيب ملي كتبغي ديريه، وكتكون عنده واحد الرائحه زوينه مع داك الاعشاب اللي فيه. صافي دابا غنطلعو الشمس ونخليه. السلام عليكم. من بعد ما نشفت الغسول طلعته للسطح اللي حتى نشف مزيان من الماء،
وجبتو دابا جمعتو. غادي نجمعو كله ونديرو فيه شي بواطه ونخليه كيولي ناشف ما فيش واحد قطره ديال الماء باش ما يخسرش ليكم. وغادي نخبيه وقت ما بغيت نغسل شعري في الحمام او في الدار. غادي نهز منه واحد شويه ونديرو في شي طاسه وغادي نخوي عليه الماء، واحد شويه الماء باش غادي يرطب. شويه الماء اللي كنغسلو منه، هذاك الماء نهزو منه الماء دافي ما طايبش بزاف وما ما يكونش بارد. صافي كنهزو منه. دابا هذا راه مصفي وما فيه شي شوائب ولا داك العشوب اللي فيه، راهم كلهم تشربهم. والنتيجه اللي غيعطيكم واحد النتيجه رائعه، وراه هو مفيد للشعر، فيه العشوب فيه كل شيء. كنطبقوه على شعرنا واحد مده بين ما درتو الكوماج لجلدكم وصافي. هذا منه كل شيء بلا ما تحتاجي لا ديري العشوب لشعرك لا والو. هذوك العشوب الا بغيتو تشدوهم وديروهم في شي الماء ديالهم تصفيوه وديروه في شي قريعه شي رشاشه وتولوا ترشوا به شعركم. تاهما مفيدين، ولكن هادو مع الغسول انا كندير لهم بحال هكذا، خصوصا دابا جاي وقت البرد ما نصيبوش نبقاو نرشوا شعرنا. كنشدو هاد الغسول ملي كنرطبوه كنطبقوه على شعرنا. ملي كنطبقوه على شعرنا كنخلوه واحد 10 دقائق ولا هكا قبل ما درنا الكوماج، وكنغسلو شعرنا عادي بالماء وكنشلوه مزيان صافي. وعنده فيه واحد الرائحه نتوما غادي تجربوه وغادي تعرفوا رائحه زوينه زوينه زوينه، ريحه اعشاب، ريحه القرنفل والسنبل والورد وكل شيء داك الاعشاب. كيفيدوا الشعره كيفيدوا الجلد ديال الشعر. المهم ملي تسالوا تشللوا شعركم مزيان، تشللوه مزيان بالماء صافي وتمسحوه. وانا كنديرو هذا وما كنحتاج كاع ندير شي شامبوان. الشامبوان كينشف ليا شعري وما كيعطينيش شي نتيجه، كيتقصف ليا وداك الشيء. ملي كندير هذا الغسول كتولي تحسي بواحد الملمس رائع. وغادي تجربوه وغادي تعرفوه. ردوا عليا الخبر في كومونتيرات. ومرحبا بجداد الناس اللي يلاه انضموا لقناتي، غينضموا لقناتي تا هما مرحبا بهم. الناس اللي يتابعوني وتابعوا قناتي مرحبا بكم. انا قلت نشارك معكم هذا الغسول، راه مفيد جدا. غير جربوه ردوا عليا الخبر في الكومنتات ديالكم. الا عجبكم ديروا لايك، ولا ما عجبكمش ديروا ديزلايك باش نعرفوا راه ما عجبكمش. ماشي مشكل، الدنيا هانيه. ايوا نتمنى انا يعجبكم كما عجبني. يا ربي يتيسر الجميع، ونودعكم الى فيديو جديد. فيما كانت شي حاجه مفيده راني كنشاركها معكم. ايوا متبخلوش عليا باللايكات ديالكم بالكومونتيرات زوينين ديالكم. والسلام عليكم الى فيديو جديد ان شاء الله بحول الله.